منصة زادي للتعلم الشرعي المفتوح تقدم حقيبة دليل المسلم الميسر، أحكام ميسرة وتوضيحات شرعية مهمة للمسلمين في جميع مجالات الحياة. أعظم نعمة في الوجود. الأهداف التعليمية. عزيزي الدارس، نتوقع في نهاية الدرس أن تكون قادرا على أن تقدر أهمية نعمتي السمع والبصر، تشكر الله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، تقارن بين نعمة الهداية للإسلام وباقي النعم، تعلل إضافة الله نعمة الإسلام إليه سبحانه، تدحض ظن بعض الجهلة أن الفضل لهم في إسلامهم. فكروا معي، يا ترى ما أعظم نعمة في الوجود؟ إخواني وأخواتي، أنعم الله تعالى على الإنسان بنعم لا حصر لها، فما زال كل واحد منا يتقلب في نعم الله وفضائله، فهو سبحانه من أنعم علينا بالسمع والبصر حين حرمها كثير من الناس، وأنعم علينا بالعقل والصحة والمال والأهل، بل سخر لنا الكون كله بشمسه وسمائه وأرضه ومخلوقاته. قال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. سؤال آخر: هل نعم الله على الإنسان باقية إلى الأبد؟ كل هذه النعم السابقة تنتهي بانتهاء حياتنا القصيرة، أما النعمة الوحيدة التي تثمر السعادة والطمأنينة في الدنيا ويمتد أثرها إلى الآخرة فهي نعمة الهداية للإسلام، وهي أكبر نعمة أنعم الله بها على عباده. أضاف الله إليه سبحانه وتعالى نعمة الهداية للإسلام تشريفا لها عن غيرها من النعم، فقال سبحانه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ما أعظم نعم الله على الإنسان حين يخرجه من الظلمات إلى النور ويهديه للدين الذي ارتضاه له، ليحقق المقصد والوظيفة التي خلق من أجلها، وهي عبادة الله، فينال سعادة الدنيا وحسن ثواب الآخرة. وما أعظم منة الله وفضله علينا حين يصطفينا ويختارنا لنكون من خير أمة أخرجت للناس، لنحمل كلمة لا إله إلا الله التي بعث الله بها كل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. انتبهوا معي، هل الفضل في إسلامنا يرجع إلينا؟ لما ظن بعض الجهلة أن الفضل لهم في إسلامهم وجعلوا يمتنون بذلك على النبي صلى الله عليه وسلم، نبههم الله تعالى على أن الفضل والمنة كلها لله، بأن يسر لهم الهداية لهذا الدين، فقال الله تبارك وتعالى: يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. كم هي كثيرة نعم الله تعالى، وأعظمها هي نعمة الإسلام والهداية لعبادته وتوحيده. ولكن انتبهوا، هذه النعم بحاجة إلى الشكر لتبقى وتثبت وتزيد، كما قال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.